لا يدخل الدجال المدينة. وبه قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن أبا سعيد رضي الله تعالى عنهم قال حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم يوما حديثا طويلا عن الدجال فكان فيما يحدثنا به أنه قال يأتي الدجال وهو محرم عليه أن يدخل ركاب المدينة فينزل بعد الصباح التي تلي المدينة فيخرج إليه يومئذ رجل وهو خير الناس قال من خيار الناس فيقول أشهد أنك الدجال الذي حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثه فيقول الدجال أرأيت إن قتلت هذا ثم أحييته هل تشكون في الأمر فيقولون لا فيقتله ثم يحيي فيقول وكما والله ما كنت فيك أشد بصيرة من اليوم فيريد الدجال أن يقتله فلا يسلط عليه. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نعيم بن عبد الله المجمل عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على أنقاب المدينة ملائكة لا يدخلها الطاعون ولا الدجال. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المدينة يأتيها الدجال فيجد الملائكة يحرسونها فلا يقرب الدجال ولا الطاعون إن شاء الله. باب ياجوج وماجوج. وبه قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال وحدثنا إسماعيل قال حدثني أبي عن سليمان عن محمد بن أبي عتيق عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أن زينب بنت أبي سلمة حدثته عن أم حبيبة بنت أبي سفيان عن زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنها وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عليها يوما فزعا يقول لا إله إلا الله وإن للعرب من شر قد اقترب فتح اليوم من ردم ياجوج وماجوج مثل هذه وحلك بإصبعيه الإبهام والتي تليها. قالت زينب بنت جحش فقلت يا رسول الله أفنهلك وفينا الصالحون قال نعم إذا كثر الخبث. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وحي قال حدثنا ابن طاووس عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يفتح الردم ياجوج وماجوج مثل هذه وقد وهي 90.